فقرة العطور. فراح اورجيكم انا كيف system العطور عندي. اول شي عندي عطر اللي هو من سيفورا. وين عطري اول شي؟ ايه بس خليني احط عطري اول، يا حرامية العطور. okay، نسوي التانيين بعدين لشعري. so عندنا هذا العطر من نعومي، بحطه هون وهون، ريحته كتير حلوة. نعمل هيك مرة تانية. هاي واحد. هاي بما اني ما صرت استخدمها كتير فبحطها على كل جسمي، يعني هيك على البنطلون، على ايدي، على السريع هيك. ريحتها كتير حلوة، من روبرتو كافالي. العطرة الثالثة والرئيسية اللي هي من برادا، بحط 1 2 1 2. هاي اللي باخذها معي بالشنطة، إذا اضطريت أحط عطرة زيادة بحطها معي بالشنطة، هيك بكون أنا جاهزة. بس في لسه عطر الشعر دوري، ورجيها، جيبي لي عطر الشعر please، ال pink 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 هي إلي. please، لين بستخدمها على طول بدون ما تعرفي يعني. طفح الكيل، لازم يشوفوا. so بستخدم هاي عطرة الشعر. السلام عليكم، شو ما احلى، ريحتها كثير حلوة. هاي للجسم والشعر، ف هاي الطريقة. okay، انا العطر الرئيسية. okay، كل وحدة عطور نحن، لا تفكروا انه اذا بنلبس مثل بعض بنتعطر نفس الشيء. بعدين باخذ من هاي بختين لانه شوي ثقيلة. بختين؟ لين بتعيري حب. اثنين. بعدين عندنا هاي، هاي كمان كثير يعني. هاي اللي كثير بحبها من شانيل. اخر شيء هاي بتعطي ريحة جميلة جدا خفيفة. طب بدي طبعا في مسك، وين مسكي؟ guys في مسك ريحته بتشل، بس صراحة مو كتير يعني بحطه، بس انه ريحته بتجنن. لسه بدي احط ال lip liner، عم اقول شو ناقصني، بحطه برجع لكم.